كنت أعيش مع زوجي حياة هادئة في بدايتها، لكن أمرا غريبا بدأ يقلقني. فكلما اقترب زوجي مني في الليل، كانت حماتي تبدأ بنوبة سعال شديدة تجبره على ترك كل شيء والذهاب إليها. تكرر الأمر مرارا حتى بدأ الشك يتسلل إلى قلبي. والعجيب أن السعال لا يأتيها إلا في اللحظات التي يقترب فيها زوجي مني. وفي ليلة قررت أن أتحقق بنفسي. طلبت من الخادمة أن ترتدي ثيابي وتجلس على السرير مكاني، بينما اختبأت قرب غرفة حماتي لأراقب. وما إن دخل زوجي الغرفة وجلست الخادمة على السرير، حتى سمعت صوت السعال نفسه يتعالى من غرفة حماتي. عندها تأكدت أن ما يحدث ليس صدفة، بل أمر متعمد. اسمي ملائك، من مدينة إسلام أباد. كنت أعيش حياة هادئة مع والدي وأخي الصغير. كان أبي ضابط شرطة، وأمي سيدة بات بسيطة. ولوالدي أخت من أبيه تدعى عمة حسيب، تزوجت ثم ترملت بعد عامان فقط. كانت عمتي قريبة جدا من أبي، يحبها ويعاملها كأخت شقيقة تماما. وكان لها ابن اسمه حسيب، يصغرني بسنتان. ومع مرور الوقت توطدت صداقتي به، ولم أكن أعلم أنه يحمل لي مشاعر حب تتجاوز حدود الأخوة. وذات يوم فاجأني بقاله: ملائكة، أنا أحبك وأريد الزواج منك. تفاجأت شديدا، ونهاته عن هذا الكلام لأنه أصغر مني، ثم إن أمه لا تطيقني، فكيف ترضى بزوجة لابنها؟ ولكنه أصر على موقفه، وكان صادقا في مشاعره. وبعد فترة، قرر أبي أن يتحدث مع عمتي في أمر زواجنا. فوافقت على مضض، ولم تستطع الرفض لأنها كانت مدينة لأبي بالكثير من المعروف. ولكني كنت أرى في ابتسامتها الزائفة شاء من الكراهية والحسد. بدأت تماطل في تحديد موعد الزواج، وتختلق الأعواذر. تارة تقول إن حسيبا لم يجد عملا بعد، وتارة تزعم أن عليها ديونا، وأحيانا تقول ببرود. ملائكة فتاة طيبة، لكن ابني ما زال صغيرا. تحمل أبي كثيرا، ولكنه في النهاية غضب وقال لها بحزم: إما أن تحددي موعد الزواج الآن، أو تخبريني أنك ترفضين. فوافقت قائلة: في 15 من الشهر القادم سيكون الزفاف. تم الزواج أخيرا، وانتقلت إلى بيت زوجي القريب من بيت أهلي. في الأيام الأولى بدت حماتي لطيفة معي، ثم سرعان ما تغيرت. صارت تراقبني وتعاتبني على كل صغيرة وكبيرة، وتنتقد كل تصرف أفعله. كان زوجي أحيانا يدافع عني، وأحيانا يصمت، وصمته كان يوجعني أكثر من كلماتها. ثم فجأة تغيرت حماتي وأصبحت لينة معي. بل إنها أمرت حسيبا أن يستأجر خادمة لتساعدني في أعمال المنزل بحجة أنني عروس جديدة. استغربت هذا التغير، ولكنني أقنعت نفسي بأنها أدركت خطأها. ولم أكن أعلم أن هذا التغير كان بداية لمكيدة جديدة. في إحدى المرات، سمعت الخادمة تتحدث بالهاتف بخفوت قائلة: السيدة تقول: راقبي زوجة ابني، متى تنام ومتى تستيقظ، وأخبريني بكل ما يخصها. عندها أدركت أن حماتي تتجسس عليه. صمت، ولم أخبر حسيبا خافا من أن يظن بي سوءا، ولكن الأمور ازدادت سوءا. صار يقضي معظم وقته عند أمه، ولا يأتي إلى غرفتنا إلا حين أكون على وشك النوم. كنت أشعر بالوحدة، وكنت أحتاج قربه، ولكنه كان بعيدا جسدا وروحا. وفي إحدى الليالي، حين حاولت أن أحدثه برفق، سمعنا صوت سعال شديد من غرفة أمي، فنهض قائلا بقلق: يبدو أن أمي مريضة. وذهب إليها فورا، ولم يعد إلا عند الفجر. تكرر الأمر مرارا، وكلما اقتربنا بدأت نوبات سعالها. تحدثت إلى الخادمة وسألتها: هل لاحظت أن السعال لا يأتيها إلا في الليل؟
فترددت ثم قالت بخفوت: نعم، يا سيدتي، إنها لا تسعل إلا بعد أن يغادر السيد غرفتها إلى غرفتك. أيقنت حينها أن حماتي تتعمد السعال لتمنع ابنها من الاقتراب مني. وفي ليلة قررت أن أكشف الحقيقة. طلبت من الخادمة أن ترتدي ملابسي وتجلس مكاني على السرير، بينما اختبأت أنا قرب غرفة حماتي أراقب. رأيت حماتي تنادي ابنها بين الحين والآخر، تطلب الماء تارة والدواء تارة أخرى، لتمنعه من مغادرة غرفتها. وحين خرج متجها إلى غرفتنا، لم تمر سوى دقائق حتى بدأ سعالها من جديد. حينها سقطت الحقيقة على قلبي كالصخرة. لم تكن مريضة، بل كانت تمثل لتبعده عني. في الصباح ذهبت إليها وقلت بهدوء: يا عمتي، هل قصرت في خدمتك بشيء؟ فابتسمت وقالت: أبدا يا ابنتي، أنت زوجة صالح. فقلت لها بثبات: إذا كنت راضية عني، فلماذا تمنعين حسيبا من الجلوس معي؟ أليس لي عليه حق؟ ارتبكت وقالت بصوت متهدج: ابني هو حياتي. رباته وحدي بعد أن فقدت والده، ولا أطيق أن يشاركني فيه أحد. أخاف أن تأخذيه مني كما أخذ القدر زاجي. عندها أدركت أن ما في قلبها لم يكن كراهية، بل خوفا شديدا من الفقد. فقلت لها بحنان: يا عمتي، الحب لا يقسم، بل يتسع. مكانك في قلب حسيب لا يمكن أن يأخذه أحد، وأنا لم آتي لأسرقه منك، بل لأضاعف حبه لك. فبكت بحرارة، واحتضنتني وقالت: كنت مخطئة، كنت أخاف أن أفقده، ولكنك جعلتني أرى الأمور بوضوح. ومنذ ذلك اليوم، لم أسمع صوت سعالها في الليل مجددا. تبدل حالباتنا، وصارت علاقتنا مملوءة بالسكينة والمودة، بعد أن أدركت حماتي أني لم آتي لأنتزع ابنها منها، بل لأكون ابنة ثانية لها. أحبائي الكرام، كيف وجدتم هذه القصة؟ هل فاجأتكم النهاية حين تحولت الغيرة إلى محبة؟ شاركوني رأيكم في التعليقات. ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. نراكم في قصة جديدة بإذن الله. وإلى ذلك الحين، في أمان الله.